വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്കു യാ ഖൈറൻ നബി വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്കു യാ ഖൈറൻ നബി വികലമായി ജീവിതം യാ സയ്യിദി വികലമായി ജീവിതം യാ സയ്യിദി വഴി പിഴച്ചോനാടിവൻ ഖുദ് ബിയദി വഴി പിഴച്ചോനാടിവൻ ഖുദ് ബിയദി വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്കു യാ ഖൈറൻ നബി തിന്മയിൽ മുങ്ങി കുളിച്ചോ നാടു ഞാൻ നന്മതൻ സങ്കേതമേ കേഴുന്നു ഞാൻ തിന്മയിൽ മുങ്ങി കുളിച്ചോ നാടു ഞാൻ നന്മതൻ സങ്കേതമേ കേഴുന്നു ഞാൻ മൺമറയും മുമ്പ് റോള കാണുവാൻ മൺമറയും മുമ്പ് റോള കാണുവാൻ കൺകുളിർക്കാൻ മോഹമുള്ളോ നാടു ഞാൻ കൺകുളിർക്കാൻ മോഹമുള്ളോ നാടു ഞാൻ വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്കു യാ ഖൈറൻ നബി മഹ്ശറയിൽ അന്ന് ഞാൻ പാലഞ്ഞിടും വേടിയാൽ ശഫാഅത്തിനായി ഞാൻ വരും മഹ്ശറയിൽ അന്ന് ഞാൻ പാലഞ്ഞിടും വേടിയാൽ ശഫാഅത്തിനായി ഞാൻ വരും പാപിയെ താടഞ്ഞിടല്ലേ രക്ഷക പാപിയെ താടഞ്ഞിടല്ലേ രക്ഷക തടയുകിൽ ആരുണ്ടനിക്ക് നായക തടയുകിൽ ആരുണ്ടനിക്ക് നായക വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്കു യാ ഖൈറൻ നബി ദാഹമാൽ വാലഞ്ഞൊരിക്കൽ ഞാൻ വരും സ്നേഹമേ കൗസർ ഒരീറ്റം നോകരൂ ദാഹമാൽ വാലഞ്ഞൊരിക്കൽ ഞാൻ വരൂ സ്നേഹമേ കൗസർ ഒരീറ്റം നോകരൂ തട്ടുമോ അന്നിൻ കരം യാ സയ്യിദി തട്ടുമോ അന്നിൻ കരം യാ സയ്യിദി തട്ടിയാൽ വിഫലമാണി ജീവിതം തട്ടിയാൽ വിഫലമാണി ജീവിതം വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്ക് യാ ഖൈറൻ നബി വ്യസനമാൽ വീളിച്ചിടും ഞാൻ യാ നബി വ്യഥകളെല്ലാം തീർക്ക് യാ ഖൈറൻ നബി
إلى حضرة روح نبينا وشفيعنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وإلى حضرة إمامنا البوصيري رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. صاحب الحب الخضر أحمد طه نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. صاحب القبة الخضراء أحمد طه نبينا. صاحب القبة الخضراء أحمد طه نبينا. واستأذن قبل الدخول فقل يا خير الرسول. واستأذن قبل الدخول وقل يا خير الرسول. أيها العزيز أوفي وتصدق علينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. صاحب الحب الخضراء أحمد طه نبينا. صاحب الحب الخضراء أحمد طه نبينا. واستنشقها وطاغ واذكر حال الصحابة. واستنشقها وطاغ واذكر حال الصحابة. خاضع رأس المخشع هذا نور نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. يا زوار المدينة صلوا على نبينا. صاحب الحب الخضراء أحمد طه نبينا. صاحب الحب الخضراء أحمد طه نبينا. خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية. يا بحر فضلي فتاج عدلي. يا بحر فضلي وتاج عدلي. جدلي بالوصل قبل المالية. يا خير البرية نظرا إلي ما أنت إلا كنز العطية. خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية. حاشاك تغفل عنا والنبات خال. حاشاك تغفل عنا
خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العطية صلوا على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشهد الهمة الله يا ربي بجاه النبي هذه الأمة يا ربي بجاه النبي هذه الأمة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله منشي الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زجت دمعا جرى لمقلة بدمي أمخبت الريح من تلقاء كظيمتي وأومى البرق في والماء من عظامي فما لي عينك إن قلت كفوفها متى وما لي قلبك إن قلت استفق يهيمي يا حساب صبها للحب منكتبون وبين منسجمين منه ومنطرمين وأثبات المجد خاطئ عبرات ومانا مثل البحر على خديك والعنام صلى وسلم على النبي مصطفى مجتبى خاتم رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم لولا الهوى لم تضيق دمعا على طلل ولا أرقت لذكر الباني والعالم نعم سار طيف من أغمى فأرقني والحب يعترض للناتي بالألم يا لئيمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي صلى وسلم على النبي مصطفى مجتبى خاتم رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عددك
المنشأة ولا دائم منحسم وحلطان النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمامي صلوا وسلم على النبي مصطفى مجتبى غادي رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إني تهمت نسيح الشيب في عذالي والشيب أبعد في نصح عن التهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلوا وسلم على النبي مصطفى مجتبى خاتم رسول الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما تعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل قرام ضيف لما برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني أبقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم ولي برد جمام من غبايتها كما يرد جماح الخيل باللجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهبتها إن الطعام يقاضي شهوة النهيم والنفس كالطفل إن تغمله شاب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم فاصرف هواها بحاذر أن تغليه إن الهوى ما تابى لا يسمع أو يسمي وراعها بهي في أعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي كم حسنات لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في دسمي واخشى الدسائس من تعب من شباعي فربما خمصت شر من التخم واستفرغي دمع من عين قد امتلأت من المحارم والزمحمية الندم وخالفي النفس والشيطان بعسيما وإنهما ما حضى فالنصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله بهم أولم بلا عملي لقد نسبت به نسلا لذي عقم
أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزوجت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أسمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول القدس والنقم وبات إيمان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفين الله عليه والنهر ساهل عيني من سدمي وساء سابت أن غابت بحيرتها الله بارد واردها بالغيظ حين ومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأن بالنار ما بالماء من بلال حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تهتف والأنبار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلمه عام وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبريقة الإنذار لم تشمي بعد ما أخبر الأقوام كاهنون بأن دينهم المعبد لم يقم وبعد ما عاينوا في الأفق من شهبين منقلة وفق ما في الأرض من صنم حتى غاد عن طريق الوحي منهزمون من الشياطين يقفو إثر منهزمين كأنهم هربا أبطال أبراهتين أو عسكر بالحصى من راحتيه رومي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني بوصفي آيات الله ظهرت ظهور نار القيرى ليلا
على عالمين فدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطابل آمال المادح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم لم تقترب بزمان بغي تخبرنا عن المعاد معا عاد وعن إرام دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محكمات فما يبقينا من شبه لذي شقاق ولا يبغينا من حكم ما حرمت قط إلا عذا من حرم أعدى الأعادي إليها ملقي السلم ردت بلاغتها دعبى معارضها رد الغيور يد الجاري عن الحرم لها معاني كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولم تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بسأم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قرت بها عينك بها فقلت له لقد غفرت بحبل الله فاعتصمي تتلوها خيفة من حر نار لظى أطفأت حر لظى من وردها شبيبي كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمام وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تعجب لي حسود إن راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحديق الفهيم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمادين وينكر الفم طعم الماء من سقم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفو نساه سعيا
عيون الأيلوق الرسمي ومن هو الآية الكبرى لمعتبرين ومن هو النعمة العظمى لمغتنمين ساريت من حرمين ليلا إلى حرمين كما سار البدر في داج من الظلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبت ترفع لم أن نلت منزلتان من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي وأنت تخترق سبعة طباق به في موكب كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تدع شأبا لمستبطين من الذنوب ولا مرقى لمستنمي خافضت كل مقام بالإضافة نوديت برفع مثل المفرد العلمي كيما تفوز بوصل أي مستتري عن العيون واسر أي مكتتمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فحزت كل فخر غير مشترك وحزد كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما ولد من رتب وعز إدراك ما أوليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إنا لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم رسل كنا أكرم الأمم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ضاعت قلوب العيدا أنباء بعثته كنبأة أجفلت غفلا من الغنم ما زال يلقاه في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على ظلامي مد الفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبان والرخمي تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما دين ضيف حل ساحته بكل قرم إلى لحم العيدا قرمي يجر بحر خميس فوق سابحته يرمي
بموج من الأبطال ملتطمين من كل منتدبين لله محتسبين يسطو بمستأسرين في الكفر مصطلمين حتى ضادت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مكفولة أبدا منهم بخير أمين وخير بعل فلم تيتم ولم تئمين هم الجبال فاسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم فاسل حنينا فاسل بدرا فاسل أحدا فصول حذف لهم أدهى من الوخام المسدين الميم حمرا بعدما فرادت من العيدا كل مسود من اليمام والكاتبين بسوء للخاتمة تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم شاكي سلاحي لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما عن سلمي تهدي إليك رياح النسر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كمين كأنهم فضوه للخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم كأنهم في ظهور للخيل نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا فما تفرق بين البهم والبخم فمن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها تجمي ولن ترى من ظليل غير منتصرين به ولا من عدو من غير منقسم حل أمته في حرز ملتهم كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جادلت كلمات الله من جدلهم فيه وكم خصم برهان من خصم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم خادمته بمديح أستقيم
عمر مضى في الشعر والخدم إذ قلداني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غي السبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بدنيا ولم تسمي يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبع أجلا منه بعاجله يا بالله الغبن في بيع وفي سلم إن آتي ذنبا فما عهدي بمنتقضين من النبي ولا حبلي بمنصرم فإن لذمة منه بتسميتي محمدا وهو فالخلق بالإمام لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجب كريمه أو يرجع الجار منه غير محترم مولاي يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لي خلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تريبت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكام ولم أولد زهرة دنيا التي قد طافت يدا زهير بما أثنى على هارمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول
الغيث العميم ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك دنيا ومرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسام يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعوه الأقبال يا عزيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صحب الصلاة منك دائمتين على النبي بمسلم ومنسجم والآل والصحب ثم التابعين له أهل التقى والنقاء والحلم والكرم مارنا حتى عذابا للبالي ريح صبا مارنا حتى عذابا بالبالي ريح صبا وأطرب العيسى بالعيس بالنعم ثم الرضا عن أبي بكر وضاع عن عمري ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي
سعد سعيد زبير طلحة وأبي عبيدة وابن عوف العشير الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق